عالسلامة، مرحبا بكم على شين يوتيوب لا فالور ابسوليو، شين فيها دي فيديو مواد علمية ولا مواد أخرى. الفيديو متاعنا موجه للتلامذة مستوى بكالوريا، نتمنى لهم النجاح والتوفيق. باش نصلحوا فيه بارتي 2 دو ليفالياسيون اللي عملنا. البارتي الأولى فيها 7 كيستيون، وبقيت لي كيستيون الكل اللي هما 13 كيستيون باش نكملوا نصلحوهم في لا دوزيام بارتي. بارتي 2 ريبوندر، معناها باش نجاوب على كيستيون. مش كل بارتي الاولى فيها ريبوندر بار في فوا افيك جوستيفيكاسيون. بارتي هذه اون فا ريبوندر ديريكتومون. La huitième question, f continue sur un intervalle i et a appartient à i. Grand f de x égale à l'intégrale entre a et x de f de t d de t. On va calculer f prime de x, maintenant dérivée de cette intégrale. لأن الانتجرال هذا كي باش نحسبوه باش يعطيني grand f de t entre a et x، خاطر grand f هي البريميتيف de la fonction f، باش تولي لي grand f de x moins grand f de a. إذا كان باش نعملو ديريفي باش تعطيني f prime de x moins f prime en a. f prime en a اللي هي constante donc 0، تبقى لي f prime de x. donc f prime de x هي petit f de x، خاطر f prime de x هي la dérivée de la primitive اللي هي f de x. Question 9, soit f une fonction continue est positive sur AB, positif هذه لازمة. On va calculer le volume V du solide de révolution engendré par la rotation de l'arc AB. L'arc AB هو شنو؟ هو l'ensemble des points de coordonnées x, y tel que y égale à f de x معناها في الكورب et x compris entre a et b. لهنا الفوليوم باش نحاولوا نعملوه في رسم. هذا الريبير نتاعنا، ريبير اورثونورمي. هذه اي، هذه جي، سنتر او، هذه الكورب نتاعي. لو فوليوم اللي يحكي عليه هو شنو؟ هنا باش ناخذ A et B. أول حاجة A et B، باهي. لهنا ريفوليسيون باش تصير autour de l'axe OI، معناها كأني هذه البارتي هذه الكل باش نبدا ندور فيها سويفون لاكس OI، معناها بالضبط باش تجيني الفوليوم إذا كان تخيلوها 3 ديمونسيون باش تجيني سيت بارتي، باش تجيني هكا ابوبري. البارتي هذه هي باش تبدا تدور. الفوليوم هذا باش نحسبوه إيكالا بي l'intégral entre a et b de f carré de x d de x. هذه الفي هو لا روتاسيون، معناها باش ناخذ الروتاسيون autour de OI l'axe des abscisses de la partie de la courbe de f comprise entre a et b، معناها x compris entre a et b. باش ناخذ معناها الكورب في البارتي هذيك ونبدا نعملها في روتاسيون suivant autour de l'axe OI باش تعطيني فوليوم، باش تعطيني سوليد. الفوليوم تاعو هو V égale à P l'intégrale entre A et B f carré de x d de x. Question 10 تو. Quelle est l'expression de la valeur moyenne de f sur l'intervalle AB avec f continu sur AB؟ لهنا هذه définition نكتبوها direct. La valeur moyenne de f sur l'intervalle AB fermé est f bar نرمزولو égale à 1 sur B moins A، معناها l'extrémité نتاع الانترفال نتاعي اللي هي B الكبيرة و A الصغيرة، donc B moins A 1 sur B moins A l'intégrale entre A et B de la fonction f de x اللي باش نعملها la valeur moyenne نتاعها d de x. هذه هي définition Z. Question 11 تو. développer cette intégrale. باهي نشوفو الانتجرال نتاعنا. هذا هو الانتجرال انتر A et B بارونتيز كبير الفا فوا f de x بلس بيتا g de x. لهنا جينيرالمون اش باش نستعمل؟ باش نعمل ديفلوبمون ساعة داخل
ديفلوبمون واش باش يعطيني؟ باش يعطيني نورمالمون لانتيغرال اونتر ا اي بي الفا اف دو اكس دي دو اكس بلس لانتيغرال اونتر ا اي بي، معناها الانتيغرال باش يتقسم اونتر ا اي بي دو بيتا فوا جي دو اكس دي دو اكس. الالفا كونستونت خرجوها لبرا باش تولي لي الفا لانتيغرال اي بي اف دو اكس دي دو اكس بلس كيف بيتا كونستونت خرجها لبرا، ما خاطر كونستونت معناها ما هيش اون فونكسيون دو اكس، بيتا ملتيبلي بار ا فوا بي جي دو اكس دي دو اكس. هذه بعد ما نعمل ديفلوبمون نتاعي، هذه ريزولتا فينال نتاع الانتيغرال هذا. أو question 12. Soit f fonction continue sur l'intervalle i, centrée en haut, et a appartient à l'intervalle i. On va calculer l'intégrale entre moins a f de x d de x dans le cas où f est pair. ومن بعد باش نحسبوا وقت تبدا f impair. اش معناها f pair؟ معناها f de x égale f de moins x. و f impair تبدا f de moins x égale moins f de x. الفرق بيناتهم سيني موان. دونك سي اف اي بير لهنا باش تولي لي لانتيغرال موان ا اد اف دو اكس دو اكس باش نقسم، باش تولي لي لانتيغرال اونتر موان ا زيرو تاع اف دو اكس دي دو اكس بلس لانتيغرال اونتر زيرو ا اف دو اكس دي دو اكس. البارتي اونتر موان ا زيرو باش نعمل شونجمون دو فاريابل، اون فا بوزي غرانت اكس ايكال موان اكس باش تطلع لي سيني موان من هنا لهنا باش تبقى لي اف دو اكس هي اف دو موان اكس مش باش تولي لي سيني موان. ولهناك باش نعمل شونجمون دو فاريابل ا موان ا باش تولي ا و زيرو باش يبقى زيرو. دونك باش تولي لي من الزيرو ما يلزمني من الصغير للكبير، معناها مش من ا للزيرو باش تولي من معناها من الزيرو للأ مع سيني موان معناها الانتيغرال اونتر موان ا زيرو اف دو اكس دي دو اكس إذا كان فونكسيون بير باش يولي هو يقال الانتيغرال اونتر زيرو ا اف دو اكس دي دو اكس. دونك باش يتحصل في الآخر الانتيغرال اونتر موان ا هو دو فوا الانتيغرال اونتر زيرو ا. هذه وقت تبدا الفونكسيون تاعي بير. وقت تبدا الفونكسيون تاعي امبير كيف نفس الخدمه باش نخدموها، حاجه واحده الانتيغرال اونتر موان ا زيرو باش تطلع منه سين موان، خاطر اف دو اكس موان اكس ايكال موان اف دو اكس. لهنا السين موان باش تطلع منه باش ترجع لي الانتيغرال من موان ا للزيرو هو اونتر زيرو و ا بالسيني موان باش تخرج من الديريفي، باش تبقى لي السيني اللي باش تخرج اف دو موان اكس ايكال موان اف دو اكس باش تبقى لي موان اف دو اكس معناها لهنا. اذا كان باش نحسبهم مع بعضهم باش يولي لي الانتيغرال اونتر زيرو ا اف دو اكس دي دو اكس موان الانتيغرال اونتر زيرو و ا اف دو اكس دي دو اكس اللي هو ايكال زيرو. كيستيون اخرى تو كيستيون 13. On va calculer quel que soit a supérieur à 0 et p un entier naturel le logarithme de a puissance p ومن بعد logarithme de racine pm de a. القاعدة نتاعنا نعرفوا اللي log de a puissance p égale à p fois log de a، معناها البويسونس باش تخرج لبرا، معناها log de a par exemple au carré égale à log de a fois a égale à 2 fois log de a. تو log de la racine pm de a، racine pm ديما باش نسهل تولي لي a puissance 1 sur p، ومن بعد نرجع نستعمل طريقة معناها القاعدة الأولى فيها بويسونس نهبط لي بويسونس لوطا نخرجها لبرا قبل اللوغ. دونك تولي لي 1 sur p اللي هي البويسونس راسين بي ام باش تولي بويسونس 1 sur p فوا لوغ دو a. وهكا نولو كملنا ليفاليوسيون نتاعنا، ان شاء الله نكونوا فهمنا بالباهي. ومن بعد ما نكملوا نتفرجوا في الفيديو نتاعنا ما ننسوش تنزلوا على سابوني باش توصل لكم فيديوهات جديده وتوصلنا زاد الاقتراحات نتاعكم ان شاء الله. وبالنجاح والتوفيق لتلامذة مستوى بكالوريا.